قاصر عنده 16 عام غادي يخترق مؤسسات وشركات كبيره وغادي يكبدهم خسائر اللي كثيره وبزاف، وغيخترق بنوك سويسريه وغيسرق 4 ديال المليار بواحد الطريقه اللي عبقريه اللي ما طيحش لاي واحد على البال. وما نكروش بانه قبل ما يولي مجرم كان نابغه وكان ذكي بزاف وعبقري، وكان علينا لازم علينا نستافدوا منه قبل ما يستافدوا منه وحدين اخرين. غير ببيسي دار العجب. الواقعه غادا تبدا من السفاره المغربيه غادا تصيفط الاب ديال هذا القاصر لروسيا باش يخدم، وغيتلاقى مع واحد الروسيه اللي غيكتب عليهم الزواج حيت هو كان مازال ما مزوجش. وفي سنه 1987 غيولدوا واحد المولود اللي غادي يسميوه فريد الصبار. فريد الصبار اللي غيرون مؤسسات كبار وغادي يولي يلعب بالنار. وبما ان الاب ديالو مغربي والام ديالو روسيه غيعيش ما بين جوج ديال الثقافات، الثقافه الروسيه ديال الام ديالو والثقافه المغربيه ديال الاب ديالو. فريد والعائله ديالو كانوا عايشين واحد الحياه اللي زوينه، الفلوس موجوده، عايشين الحياه السعيده حتى غادي يوصل 6 سنين. غادي يبداو الصراعات ما بين الاب والام وغيوصلوا للطلاق واللي غينتهي في النهايه بالطلاق، وغادي يبداو مع بعضياتهم. راكم عارفين داكشي ديال الحضانه، شكون اللي غادي يشد الدري، والحضانه في الاخر ربحها الاب ديالو واللي غادي يولي يفكر انه ما يبقاش عايش في روسيا ويرجع لبلادو. ودفع استقاله السفاره المغربيه بروسيا، وفعلا رجع هو وفريد رجعوا للمغرب. وفعلا راكم عارفين جا المغرب راه ما غيبقاش بلا مشروع. دار واحد المشروع، دخل فريد للمدرسه. فريد في الاول لقى مشكله بانه باش يقيدوا في ديك المدرسه الحكم ديال الاوراق ديالو كاملين في روسيا، التجا لواحد المسؤول اللي يعاونو باش غادي يعاونو باش يجيب الورقات ديال فريد ويدخل المدرسه. كان كيخليه مع جداه حيت كان عنده الوقت خاوي بزاف في هذيك المدرسه، وملي كيكون با راه كيجي كيريح هو وياه. باه هذاك المشروع اللي دار هو اللي غادي يبدل الحياه ديال فريد وغيكون عنده واقع كبير على فريد. فريد الاب ديالو دار داكشي ديال لانفورماتيك ديال المعلومات. فريد عجبو داك الستيل، عجبو داك الهيت، ما بقاش باغي يجلس مع جده ولا ديما باغي يمشي مع الاب ديالو، باغي يمشي مع الخدمه ديالو، عجبو الانترنت وعجبو البيسي. الاب ديالو ديرونجا، قرر انه غادي يشري ليه بيسي ويديروا ليه في الدار حيت ديما كيمشي مع الخدمه وديما مخسر ليه البيسيات. وهنا غادا تبدل الحياه ديال فريد. هذاك صندوق العجب اللي شرى ليه الاب ديالو وحطوا ليه في الدار غادي يبدل ليه حياته. واخا هو كان متفوق في المدرسه ما كانش باين عليه الشغف ديال شي واحد اللي باغي يوصل بعيد غير بالدراسه ديالو. وفريد بقى غادي كيكبر حتى وصل 15 عام. فريد ما بقاش كيلعب غير دوك الالعاب راكم عارفين في البيسيات، يدخل المواقع يدخل هذا. فريد مع كيعرف الروسيه ولا كيدخل المنتديات الروسيه. فريد من بعد ولا كيدخل الرومات ولا كيدخل لي كور ولا كيدخل داكشي ديال الهاكات باش يتعلم كيفاش يهاكي، كيفاش غادي يولي هاكر. فريد كينطابق عليه داكشي ديال الشاب اللي ذكي بزاف وعبقري بزاف من صغره. فريد ولا كيهاكي البنوك ولا كيهاكي لي كارت بونكير ديالهم ولا كيدخل لهم وهو باقي في سن صغيره وبزاف ديال 15 عام 15 ونص. فريد عند بالو داكشي ديال انك تهاكي بنكا ولا تهاكي لاكا، الدري باقي قاصر باقي ما عارفش، عند بالو داكشي غير ضحك وغير لعب. واحد النهار قرر انه غادي يصاوب واحد الفيروس اللي سميتو زو توب، وهذا الفيروس الخوت هو اللي غيرون به الشركات وغادي يرون به مؤسسات، يعني شي حاجه اللي عبقريه وخارقه. واخا هي كيعاقب عليها القانون، شي حاجه صراحه خاصك تكون جينيك انك دير بحال شي حاجه بحال هذه. واشنو قال ليه راسو باش اشنو غيضرب البنك ديال ويسترن يونيون. وتصاور لي دابا واحد عنده 15 عام ونص تقريبا 16 عام جاتو الفكره ديال انه غيضرب بنك ويسترن يونيون. فريد ولا كل مره كيخرج شويه ديال الفلوس، مره كيعطي لصحابو، مره كيخلي ليه هو. السيد الفلوس موجوده ولات عنده. واش كيقول عاوتاني واحد المثال ديال صحابك كيبيعوك العجل. صحابو قالوا لي عرفتي اش غدير؟ غتضرب لي انا القناه ديال سي ان ان.
وغادي يخترق القناه، وفعلا استطاع انه يخترقها، وغتنوض الروينه في الميريكان. كيفاش قناه حكوميه شكون هذا اللي اخترقها؟ وشكون هو اللي عنده هذا العقل هذا اللي غادي يخترق هذه القناه اللي حتى واحد ما قدر انه يخترقها؟ سميتو هنا الاف بي اي غادا تدخل على الخط، وجاو فرضيات بانه ممكن غيكونوا شي وحدين اللي كينافسوهم ولا هاكاهم، ولا بزاف ديال الفرضيات حطوا. هذو هي الفرضيه الكبيره اللي كانوا حطوها. فريد والاصدقاء ديالو اللي معاه زادوا تغروا بزاف ملي ما شدوهمش في هذه العمليه، وغيقرروا انهم يديروا اخطر عمليه واكبر عمليه. هذه العمليه هي انه تصور هادشي كيضحك وزوين بزاف، واخا هو راه جريمه وكيعاقب عليها القانون. غيطفي الضوء على امريكا كامله. تصور معايا قاصرين كيديروا هادشي. هاد الدراري كانوا متفقين مع بعضياتهم انهم كل ديما غيديروا كلشي مجموعين، ولكن فريد غادي يدير واحد الغلط، وغيقرر انه غيدير هاد العمليه ديال انه اخترق الكهرباء وطفى الضوء على امريكا كامله غير بوحدو. وهاد اللعيبه ديال انه طفى الضوء على امريكا كامله كبدت بزاف ديال الشركات خسائر كبيره، والاف بي اي هنايا تزاد عليهم الضغط وكسر عليهم الضغط، وباغيين يعرفوا شكون هو اللي كيدير هاد الشيء. وغيقرروا انهم يتعاونوا مع هاكر امريكيين باش يعرفوا شكون هاد المنظمه. ما يمكنش قاصر غيدير هاد الشيء. هما كان كيصحاب لهم بانه غيكون شي هاكر روسي ولا شي حاجه، ولكن الصدمه ملي غتكون ملي غيعرفوا لادريس اي بي غيلقاوها جايه من المغرب. والغريب في الامر هو انه غير واحد هو اللي دايرها. غيتصلوا بالمخابرات المغربيه تما قالوا لهم الشخص راه كيشكل علينا خطر وخاصكم تشدوه وضروري ولا بد. مع 3 ديال الصباح غادي نجيو للدار ديال فريد، كلشي ملتم. غيدخلوا بواحد الطريقه اللي غيدخلوا للدار بواحد الطريقه اللي هوليوديه، داكشي ديال الافلام. الباب غادي يتفرقع في دقيقه واحده، غيضربوا المينوط لفريد قدام الاب ديالو. الاب ديالو ما فهم والو، الناس ديال الدرب ما فهموا والو. كيفاش دري سكوتي دار المدرسه وجاو شدوه الشرطه بهذه الطريقه؟ ومن بعد التحقيقات اللي دامت شي مده، المحكمه المغربيه غادا تخرج، الصحافه المغربيه غادا تخرج من بعد قرار ديال المحكمه غتخرج بانها تدين المصمم ديال فيروس زوتوب ب2 سجنا نافذا. وشكون هو هذا؟ غير قاصر عنده 16 عام، داير هاد البلباله كامله اللي رونت العالم. الاب ديالو ما رضاش بهذا الشيء، والشارع المغربي ما كيرحمش. كيفاش ولدي انا غيدير هذا الشيء كامل؟ ولات الهضره وراكم عارفين القيل والقال. فريد حيت هو عنده يلاه 16 عام غادي يسجنوه في الاصلاحيه، وداك الشيء ما عجبوش بزاف داك الهيد ديال الاصلاحيه. والشارع المغربي كل واحد وشنو اللي كيقول. كاين اللي ردو بطال وكيقول هذا بطال، وكاين اللي كيقول هذا سر، هذه جريمه وكيعاقب عليها القانون. وانتم الخوت في كومونتيرات خليوا لي واش هذا بصح عبقري وبطل ولا خاصو ولا هذه راه جريمه. خليوا لي في كومونتير. فريد في الاصلاحيه ولاو كيضربوه الدراري تماك، ما عجبوش الجو نهائيا، وقرر انه يتفادى هذا الشيء. وباش غيتفادى قرر انه يكمل قرايته، وفعلا كمل القرايه ديالو وجاب الباك بنقطه اللي عاليه بزاف. فريد ملي شد البكالوريا ديالو قرروا انه يوجه العفو ووجه الاعفاء وقبل ما يسالي المده السجنيه ديالو، ولكن شرطوا عليه انه ما يجلس حتى في شي بيسي لمده سنه بحال باقي سورسي. واش في نظركم فريد ملي سال هذه المده السجنيه ديالو خرج من الحبس واش انه صافي غيعفو عليه الله؟ لا، اللي فيه شي بليه راه غادا تبقى فيه وغيكمل فيها. فريد غادي يشري بيسي اخر وغيعاود عاوتاني يرجع الرومات الروسيه وغيعاود عاوتاني يزيد فيه وبزاف. فريد غادي يتعرف على واحد روسي وواحد تركي وغادي يقرروا انهم يشنوا هجمات على البنوك السويسريه. فريد خاف انه يوقع عليه بحال المره الاولى ويجيو عاوتاني يهزوه من دارهم. قرروا انهم غيتلاقاو ب3 في تايلاند.
ومن وصلوا تماك وتجمعوا تماك بداو كل مره كيمشيو للبنوك السويسريه كيهجموا عليهم، كل مره ياخذوا شويه من هنا شويه من هنا. البنوك السويسريه عاقوا بالبلان، كاينه شي حاجه شي واحد كيخترق عليهم السيستم ديالهم، وعرفوا ان الاختراق جاي من تايلاند. مده والتحقيقات هي ساريه وكيقلبوا على منين وشكون. فريد اللي معاه ضربوا 4 ديال الملاير من البنوك السويسريه. ملي ضربوا 4 ديال الملاير قرروا انهم كل واحد ياخذ رزقه وكل واحد يمشي لبلاده، ولكن السلطات التايلانديه كانت متبعاهم ومتبعاهم من بعيد وعارفاهم شنو كيديروا. ومن وصلوا للمطار تم القبض عليهم وبدات المحاكمه ديالهم في تايلاند. كانوا مقررين انهم غيسجنوهم تماك، لكن سويسرا صيفطت المحامين ديالها لتايلاند باش يربحوا القضيه وياخذوا هذوك الدراري ويمشيو يسجنوهم عندهم في سويسرا باش يستافدوا منهم. ومن جابوهم لسويسرا طلبوا منهم انهم يسلموا ديك 4 المليار ويتم الافراج عليهم، لكن هما ما بغاوش. وهذيك 4 المليار اللي باقا مختفيه وباقي فريد واصحابه مسجونين في سويسرا وكيستافدوا من الخبره ديالهم. هنا كيبقى السؤال المطروح، علاش حنا الدوله المغربيه اللي ما نستافدوش من هاد الاشخاص ومن الذكاء ديالهم؟ وفين ما يبان لنا شي وليد في المدرسه ولا شي حاجه فيها الذكاء وعنده هاد العبقريه تكون من جهات معنيه بالامر انها تحظيه، توقف معاه تعاونوا وتستافد منه باش يفيد البلاد والبلاد تزيد لقدام. الخوت كان معكم عمر الوهابي الى قصه قادمه ان شاء الله، وكنتمنى الخوت تحظيوا وليداتكم. عادي ولدك راك تشري ليه بيسي تشري ليه تليفون، ولكن خصو يكبر شويه يكون فايت السن ما يكونش قصير. وانت لا بغيتي تخدم معاه ولا شي حاجه في الانترنت غير الدروس لي كور وانت اللي تخدم معاه ماشي بوحدو، لان هذاك الدري صغير حطيتي ليه بيسي ما تعرفش شنو هو داك العقل ديالو شنو يجيب ليه، تلقى راسو في شي حاجه كبيره بحال هذا الشيء اللي وقع فيه فريد. خوت خليو لي كومونتيرات بالاراء ديالكم.